بادي؟ أهلين بنتي، من شوي خلص الافتتاح، بتحبي تاكلي؟ ماما كاملة، تعي معي شوي، بدي أحكي معك بموضوع مهم. شو القصة بادي؟ قولي لي ليش هيك عيونك؟ انتي بكيانة شي؟ قولي لي شو القصة؟ شو القصة؟ بعد كل اللي عملتوه لتاخدوا زوجي مني ولسه عم تسأليني شو القصة؟ كنتي بتعرفي بكل شي صاير وما حكيتي ولا حرف وعاملة حالك ما إلك دخل. جبتي لي الصبغة لحتى حط منها على جبيني، ما هيك؟ بدي أفهم ليش جبتي لي إياها. قولي يلا. لحتى تتسلوا فيني؟ ولا بس مشان ارجع اعطيها لكالفي؟ انا بس بدي تفهميني كيف راغاف بيحط لها الصبغه لكالفي. كاملة؟ معقولة تخبي هيك موضوع عن بودي؟